OK، اليوم غادي ان شاء الله، باذن الله، ان شاء الله غادي نكملوا الجزء الثاني ديال القصة ديال الاخت اللي كانت اللي متشرده في الشوارع ديال امريكا، وبالضبط في ولاية ماريلاند. ان شاء الله غادي نشوفوا شنو وقع لها ونكتشفوا شنو وقع لهاد الاخت هذه ان شاء الله مع الاخت دنيا، هي اللي غادي تقول لنا باذن الله، على ما يجمعوا لنا الاخوان يدخلوا ان شاء الله مرحبا. ان شاء الله. déjà هضرنا في القصة ديالها وما كانش عندنا عليها حتى شي خبر، ما عرفناهاش واش ميته واش حيه، ولكن الحمد لله اخر الاخبار انها راها واخا ماشي، الحمد لله ماشي واخا، زعما البلاصة اللي هي فيها راه ماشي شي حاجة اللي بلاصة زعما اللي مزيانه، ولكن الحمد لله.